الكلمة الإنجليزية seduce مشتقة من الكلمة اللاتينية sedusere، والتي تعني إبعاد أو إغواء. لدينا جميعا رغبة داخلية في أن نغوى، أن نسحب من روتيننا اليومي الممل إلى دراما إيروتيكية من الخيال والإمكانيات. أن تغوى لا يعني بالضرورة الوقوع في الحب، ولكن الإغواء يمكن أن يمهد الطريق لعلاقة تقليدية وأكثر استمرارية. إذن كيف تغوي شخصاً؟ الأمر يتعلق ببناء الترقب والغموض والسحر، وهي تقنيات ستتعلمها في هذا الملخص. ولكن قبل كل شيء تذكر هذا: لا يجب أن يعتقد الناس أنك تحاول التلاعب بهم أو الحصول على شيء منهم، لأن ذلك سيخلق عدم ثقة ومقاومة. تذكر أن الخط الفاصل بين الحب والكراهية أرق مما قد تظن. مرحبا بكم في قهوة وكتاب. إذا كنتم تبحثون عن محتوى ملهم ومفيد، فنحن هنا لنقدم لكم أفضل ما لدينا. نقدم نصائح حول التنمية الذاتية ومراجعات للكتب والكثير من المحتوى المثير الذي سيساعدكم في تحقيق أهدافكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. انضموا إلينا في هذه الرحلة الممتعة وشاركوا أفكاركم وتعليقاتكم في الفيديوهات. شكرا لدعمكم ونتطلع لرؤيتكم في القناة. الفصل الأول: أدخل نفسك في بيئة الهدف ولكن لا تظهر متحمسا أكثر من اللازم. المغوي الحقيقي يعلم أن الحياة يمكن أن تكون رتيبة، وهذا الوعي يسمح للمغوي من خلال البراعة والإبداع بإشعال خيال ورغبة الهدف. هذه ليست مهمة مباشرة، يجب أن يكون الأسلوب غير مباشر بحيث يثير خيال الهدف بطريقة مفيدة. الدرس الأول في الإغواء هو ألا تكون متحمسا أكثر من اللازم. في البداية لا يجب أن تظهر كل أوراقك وتخبر هدفك بالضبط عما تريد. يجب أن تكون غير مباشر وغامضا. إذا اقتربت باندفاع كبير فستبدو يائسا وغير آمن. ستكون أكثر نجاحا إذا لم تكشف عن نواياك مبكرا. في الإغواء من الأفضل دائما أن تدع هدفك يأتي إليك تحت وهم أنه هو من يقوم بالخطوة الأولى. حاول أن تترك انطباعا بالحيادية. يجب أن تجعل نفسك ملحوظا، ولكن ليس عليك الاقتراب من الهدف. في الواقع هذه بالضبط الطريقة التي استخدمها الدوق دي لوزان لإغواء الدوقة دي مونتبانسيير في بلاط لويس الرابع عشر. عندما قابلت الدوق لأول مرة، وجدت نفسها منجذبة إلى هذا الرجل المعروف بإغوائه للنساء، ولكن في اللقاءات اللاحقة في البلاط بدا الدوق غير مبال، ومع ذلك بعد بضع محادثات بدأت الدوقة تستمتع بصحبته، وقبل وقت طويل أصبح صديقها المقرب. كل ما فعله هو لعب دور الصديق والبقاء قريبا. فضول الدوقة بدأ يزداد. ربما يمكن أن تتحول صداقتهما إلى شيء أكثر من الصداقة. كيف يمكن للدوق ألا يكون مهتما بواحدة من أجمل وأكثر النساء نبلا في فرنسا؟ كان أسلوب لوزان بطيئا وثابتا. كان حريصا على ألا يظهر مهتما بشكل مفرط في البداية. كانت الدوقة هي التي اعترفت له بمشاعرها أولا، ولم تكن ترغب فقط في الصداقة بل أيضا في الزواج. المغوي الفعال يشبه العنكبوت، ينسج شبكة قوية ولزجة وبالكاد يمكن ملاحظتها. الفصل الثاني: بمجرد أن تثير اهتمام هدفك، ابدأ بإرسال إشارات متناقضة. الإغواء في جوهره هو لعبة نفسية. إذن ما هي أفضل طريقة لجذب انتباه شخص ما والتعلق بذهنه، مما يجعل من المستحيل عليه التفكير في أي شيء آخر؟ أولاً، يجب أن تحفز هدفك من خلال مظهرك أو أفعالك. بعد ذلك، ابدأ بإرسال إشارات مختلطة. نحن جميعاً مفتونون بالأشخاص الذين يصعب فهمهم، أولئك الغامضين والمثيرين للاهتمام. يجب أن تحاول أن تبدو غامضاً حتى يعتقد هدفك أنك عميق وذو تفكير معقد. أشر إلى التعقيد واصنع المفارقات. على سبيل المثال، يمكن أن تظهر بعيون بريئة، ولكن بعد ذلك ترمي نظرة غزلية. أو ربما يمكنك الموازنة بين الفكاهة ونوبات الخجل. أدوار الجنسين أيضا جيدة للعب بها. على سبيل المثال،
يمكن للرجل أن يظهر بمظهر أنثوي من خلال إيماءاته، ولكن يخلط ذلك مع القليل من الرجولة أو الحديث عن أمور أكثر ذكورية. من الجيد أيضا أن تبقى غامضا قليلا وأن تتراجع أحيانا عن المشهد. هذا بالضبط ما فعلته جوزفين دي بوهارنيه لإغواء نابليون بونابرت وأصبحت زوجته، على الرغم من أنه كان واحدا من أعظم العباقرة العسكريين الفرنسيين في عصره، وكان يمكنه بسهولة اختيار أي امرأة. جذبت جوزفين نابليون من خلال سلوكها اللطيف، ودعته إلى حفلاتها المنتظمة، حيث ركزت عليه فقط على الرغم من وجود حشود من الرجال حولها. وماذا فعلت بعد أن أثارت رغبته؟ بدأت بتجاهله ورفضت الدعوات للانضمام إليه في حملته في إيطاليا. أصبح نابليون غاضبا، ولكنها خففت من حدة الموقف بكتابة أحر الرسائل إليه. الدرس: لا تكن غنيمة سهلة. يجب أن تغازل وتظهر الاهتمام، ولكن كن دائما مستعدا للتراجع وأن تكون مكتفيا ذاتيا. الفصل الثالث: استخدم نقاط ضعف هدفك لجعله يرغب فيك أكثر. متى تكون أكثر رغبة في الاهتمام والعاطفة من الآخرين؟ على الأرجح يكون ذلك عندما تشعر أن هناك شيئا ناقصا في حياتك. هذه حقيقة، لا يمكنك إغواء شخص يشعر بالرضا التام. لذلك يجب أن تظهر أنك تعرف كيف تهدئ آلام هدفك أو شعوره بالفراغ. جميعنا مررنا بلحظات من الشك الذاتي. نعم، نعرف كيف نخفي نقاط ضعفنا في العلن، ولكن حتى لو كانت غير مرئية للآخرين، فإن تلك المشاعر تبقى موجودة وتستمر في إزعاجنا. عندما نقع في الحب، يكون ذلك في الأساس لأننا نعتقد أن الشخص الذي نحبه يمكنه أن يملأ تلك الفراغات الوجودية، سواء كنا قلقين بشأن المستقبل، أو غير واثقين من مظهرنا أو ذكائنا، أو حتى إذا كنا نعاني من شعور عام بالملل. هذا لا ينطبق فقط على المجال الرومانسي، الأمر نفسه ينطبق على الإغواء في المجالات التجارية أو السياسية. المغوون العظماء في هذه المجالات يخلقون بنجاح شعورا بأن شراء منتج معين أو التصويت لصالح سياسي معين سيحسن من حياتك. بعد ذلك يجب أن تجد طريقة لإظهار تفوقك بحيث يكون هدفك متحمسا لإثبات قيمته. في الواقع هذه هي الطريقة التي استخدمتها كليوباترا لإغواء يوليوس قيصر. لقد أشارت في حديثها بشكل خفي إلى أسلافها، خاصة الإسكندر الأكبر العبقري العسكري بامتياز في العصور القديمة. هذا أثار كل مشاعر القلق وعدم الأمان لدى القيصر الذي كان يميل إلى الجانب العسكري. كان عليه أن يثبت نفسه لها، ومع ذلك لا يجب أن تكون قاسيا بشكل مفرط عند اللعب بثقة هدفك، وإلا قد يشعر بأنه لا يستحق عاطفتك. استراتيجية جيدة هنا هي خفض الجدران الوقائية لهدفك عن طريق جعله مركز الاهتمام أولا. بمجرد أن يشعر بالراحة، يمكنك أن تبدأ تدريجيا في استعادة زمام المبادرة. الفصل الرابع: استخدم الإطراء لعكس أفضل صفات هدفك. هل تعرف كيف يصطاد الصيادون الطيور الصغيرة مثل القبرة؟ باستخدام مرآة. عندما ترى القبرة نفسها، تصبح مفتونة برقصتها التزاوجية الخاصة. تفقد كل إحساس بالمكان، مما يجعلها فريسة سهلة. يمكنك أيضا أن تسحر هدفك بهذه الطريقة. اعرض له مرآة تعكس أفضل صفاته. هذا يعمل لأننا عندما نمدح نخفض دفاعاتنا. عندما نشعر بأننا جميلون أو أذكياء أو مميزون، نحصل على جرعة من الثقة بالنفس، وهذا شيء يمكن أن نتعود عليه بسرعة. هذه بالضبط الطريقة التي اتخذتها جان بوالو، التي أصبحت لاحقا ماركيز دي بومبادور، عندما أغوت الملك الفرنسي لويس الخامس عشر وأصبحت عشيقته في القرن الثامن عشر. لويس الخامس عشر الذي كان دائما في ظل سلفه الملك لويس الرابع عشر الملقب بملك الشمس، كان قد انسحب إلى حياة من القمار والصيد، لكن بومبادور جعلته يؤمن بنفسه، جعلته يعتقد أنه يجب أن يكون رجلا محترما وحكيما، وأن يتغلب على سمعته كملك خامل وضعيف.
بدأت في وضع مشاريع معمارية يمكنه تقديم المشورة بشأنها، وحتى أنشأت مسرحا حيث كانت تقدم المسرحيات، مما جعله مهتما بالفنون. لقد كشفت تلك الصفات العميقة بداخله، وسرعان ما أصبح مفتونا بها. لتحقيق تأثير مشابه يمكنك أيضا أن تعكس ميول وشخصية هدفك. نحن ننجذب إلى الأشخاص الذين يتشابهون معنا في الطباع. في أعماقنا نحن جميعا نرجسيون، ونجد الأشخاص الذين يشاركوننا معتقداتنا وأذواقنا وتجاربنا مثيرين للاهتمام. الفصل الخامس: غير من أسلوبك بين الحين والآخر، وركز على التفاصيل الصغيرة. بعد أن تلفت انتباه هدفك، حان الوقت لتأخذ زمام المبادرة. العب على حواسه، واجعله في حالة من الترقب. يمكنك القيام بذلك عن طريق التصرف بشكل غير متوقع. السر هنا هو تقديم الجد والتشويق والعفوية. إذا كنت عاديا جدا، فسيفقد الهدف اهتمامه بسرعة. نحن جميعا نستمتع بالإثارة التي تأتي من الشعور بالترقب. فكر في مشاهدة فيلم مشوق أو قراءة كتاب. نحن سعداء بأن نترك القصة تقودنا عبر تطوراتها المفاجئة. هذا النوع من التغير هو الإغواء بحد ذاته. هناك العديد من الطرق لإبقاء هدفك في حالة ترقب. كل ما يتطلبه الأمر هو القليل من الإبداع. حاول أن ترى الأمر كتحد ممتع. ربما يمكنك أن تأخذ هدفك إلى أماكن جديدة ومثيرة، أو يمكنك تغيير أسلوبك قليلا، أو تقديم هدايا غير متوقعة. أفضل المفاجآت هي تلك التي تكشف عن شخصيتك الغنية. يميل الناس إلى إصدار أحكام سريعة عن الآخرين بعد مقابلتهم مباشرة، وبما أن الانطباع الأول ليس دائما الأكثر طبيعية، فمن المهم مواجهة هذه الأحكام. القليل من التغيير يجعل الأمور جديدة. لا بأس إذا كنت خجولا ومتحفظا في البداية. يمكنك دائما الكشف عن جانب أكثر جرأة أو مغامرة لاحقا. طريقة أخرى لجذب هدفك هي استخدام لمسات صغيرة لإثارة اهتمامه. اظهر بعض البريق في مظهرك الشخصي. لمسة من التباهي لا تضر أبدا. ربما يمكنك لفت انتباهه بملابسك أو مجوهراتك أو عطرك، أو حتى الأجواء التي تخلقها ديكورات منزلك. بالمناسبة، هذه هي الطريقة التي كانت تعمل بها جان بوالو. كانت تستقبل لويس ال15 في غرفتها المضاءة بدفء، وتستخدم عطورا جذابة. في كل مرة كانت ملابسها مختلفة، وكانت هناك قطع صغيرة تثير فضول الملك. الفصل السادس: ستأتي لحظة لتثبت أنك مستعد لبذل جهد إضافي. كما يقول المثل: الأفعال تتحدث بصوت أعلى من الكلمات. وهذا صحيح أيضا في الإغواء. عندما يحين الوقت، من المهم أن تظهر أنك شخص ذو فضيلة، قادر على التصرف بإيثار. هذا سيزيل أي شكوك قد تكون لدى هدفك تجاهك، وسيبدأ في الوثوق بك حقا. هذا ما جذب شقيقة نابليون، بولين بونابرت، إلى جول دي كانوفيل. كانت بولين معروفة بعلاقاتها العديدة، ولم تبق مع أي شخص لأكثر من بضعة أسابيع. ولكن من خلال الإيثار استطاع طبيب الأسنان كانوفيل أن يلهم إخلاصها. بعد وقت قصير من لقائهما، أصيبت بولين بألم شديد في الأسنان. عرض كانوفيل خلع السن، لكنها لم تستطع تحمل الألم. حاول أن يطمئنها وشرح لها مدى بساطة الإجراء، لكن بولين رفضت تماما. كانت تريد عرضا عمليا. دون تردد ركض كانوفيل إلى طبيب الأسنان الخاص به، وطلب من الطبيب أن يخلع واحدة من أسنانه السليمة تماما. هذا التصرف الإيثاري فاز بقلب بولين. بالطبع لا تحتاج إلى الذهاب إلى هذا الحد لإثبات قيمتك. راقب الفرص، وإذا لم تظهر واحدة لا تتردد في ابتكار شيء ما. ستأتي لحظة يكون فيها هدفك في حاجة، ربما للمساعدة في حل مشكلة أو طلب خدمة صغيرة. لا تتجاهل هذه الفرص، وعندما تنتهز واحدة ابذل جهدا إضافيا، سيقدر فضلك. تأكد من أن جهدك لا يمر مرور الكرام، ولكن إذا كنت بحاجة إلى لفت الانتباه إليه، كن لطيفا عند التلميح إليه. لكي ينجح هذا، يجب أن تكون متناغما مع احتياجات هدفك. لا فائدة من إثبات نفسك من خلال أعمال جريئة جسديا
على سبيل المثال، إذا كان هدفك لا يهتم بذلك. الفصل السابع: استخدم الروابط العاطفية من طفولة هدفك لصالحك. ذكريات الطفولة يمكن أن تثير مجموعة من المشاعر القوية، بدءا من العطف وحتى مشاعر الهجر، وبمجرد استخراجها يصبح هدفك أكثر تقبلا لك. في الواقع يمكنك استخدام ذكريات هدفك لتعزيز الاتصال العاطفي بينكما. ربما تعلم أن العديد من مريضات فرويد وقعن في حبه. حدث هذا لأن هؤلاء المريضات استذكرن لحظات من طفولتهن في وجوده، مما خلق شعورا عميقا بالارتباط العاطفي. عندما تعمق فرويد في ذكريات مريضاته، خاصة تلك المرتبطة بآبائهن، بقي بعيدا ولكن حاضرا. قامت المريضات بإسقاط مشاعر قوية على هذه الشخصية الصامتة والراعية بجانبهن، ورأينه كشخصية أبوية. هذا التأثير المعروف باسم التحويل هو أداة قوية في العلاج الفرويدي، حيث يتم استخدامه لإحياء المشاعر المكبوتة منذ فترة طويلة. جميعنا نتوق إلى تلك الأيام الشبابية عندما كنا سعداء، أحرارا وآمنين. إذا استطعت تحفيز هذه المشاعر في هدفك، فلن يمر وقت طويل حتى يبدأ في ربط تلك المشاعر بك. هذا يعني أنه سينقل أيضا كل أنواع التخيلات عليك، بما في ذلك التخيلات العاطفية والجنسية. لكي يحدث هذا، يجب أن تبدأ بأن تكون مستمعا جيدا، تماما مثل المعالج. دع هدفك يتحدث عن طفولته، وشجعه على استعادة الذكريات، وخلال هذه العملية قم بجمع التفاصيل عن نقاط ضعفه ومحفزاته العاطفية. ومع ذلك حاول أن تبقى منفصلا عن عاطفية هدفك. بدلا من ذلك استمع لما لم يقال بالإضافة إلى ما قيل، ولاحظ الموضوعات المتكررة. بمجرد أن تعرف ما كان هدفك مرتبطا به خلال طفولته أو ما يفتقده بشأن والديه، استخدم هذه المعلومات. يمكنك أن تتحول إلى دور الراعي أو تعمل على تلبية أعمق احتياجات هدفك. قد يحتاج إلى الحماية أو الانضباط أو الشعور بالاتجاه. الأمر كله يتعلق بالاستماع. الفصل الثامن: إذا لاحظت أي صفات مضادة للإغواء في نفسك، تخلص منها. هل شعرت يوما بالاشمئزاز الفوري من شخص ما عند مقابلته لأول مرة؟ ربما يكون ذلك لأنك واجهت صفة أو سمة شخصية مضادة للإغواء. كشخص يسعى إلى الإغواء، هذا درس يجب أن تضعه في اعتبارك. من الحيوي ألا تظهر الصفات المضادة للإغواء الخاصة بك عند محاولة إغواء شخص ما. هناك 3 صفات رئيسية مضادة للإغواء. أولا، البخل. من غير الجذاب تماما أن تظهر كشخص غير كريم. الأشخاص الذين لا يستطيعون العطاء ماديا عادة ما يكونون غير قادرين على العطاء عاطفيا أيضا. البخل بالمال هو علامة أكيدة على أنك لن تكون قادرا على الانفتاح عاطفيا عندما يتعلق الأمر بالإغواء. والأسوأ من ذلك، إذا كنت غير مدرك لعدم كرمك، فمن المرجح أن تعتبر نفسك كريما في موقف ما بينما أنت فقط تقدم القليل. هذا سيجعلك تبدو متعجرفا. ثانيا، انعدام روح الدعابة. عدم امتلاك حس الفكاهة هو أمر غير مقبول تماما. انعدام روح الدعابة هو مؤشر على مشاكل أعمق. إذا كنت متصلبا عقليا أو حتى جسديا، فهذه علامة على أنك لن تتكيف مع المواقف الجديدة. ستلتزم بعدة حقائق أساسية وتتوقع من الآخرين الالتزام بها أيضا. بالإضافة إلى ذلك، إذا كنت تفتقر إلى روح الدعابة، فلن تستمتع بمتع الحياة. ربما ستكون أيضا شديد الحساسية وغير قادر على تقبل أي نكات تقال على حسابك. هذا غير جذاب تماما، ويشير إلى أنك غير واثق من نفسك. هذه ليست طريقة لإغواء أي شخص. ثالثا، عدم الانتباه. عدم الانتباه للتفاصيل لن يفيدك أيضا. إذا لم تكن متناغما مع الموقف أو قادرا على قراءة التفاصيل الدقيقة، يسبب الاستياء على المدى الطويل، خاصة في العلاقات. هذا ليس فقط محبطا، ولكنه أيضا لا يتوافق مع ما تعلمناه عن الإغواء، والذي يعتمد على استخدام التفاصيل الدقيقة. تذكر، إذا لاحظت أيا من هذه الصفات في نفسك، تأكد من التخلص منها. الخاتمة:
لإغواء شخص ما يجب أن تحتفظ باليد العليا وأن تفهم ما يجعل الشخص جذاباً. استخدم قوة التقنيات النفسية لجذب انتباه هدفك. كن واثقاً واغرس المشاعر الصحيحة فيهم، واسحر هدفك من خلال التكيف مع عواطفهم. تذكر أن تكون لطيفاً وغامضاً وأن تنتبه إلى التفاصيل. تحكم في سلوكك وتصرفاتك، والأهم من ذلك ابق غير متوقع. إليك نصيحة قابلة للتطبيق: أحط نفسك بالأصدقاء والمعجبين. لكي تظهر أكثر جاذبية لشخص ما، تأكد من أن يراك محاطا بالأصدقاء أو المعجبين. الطريقة التي يراك بها هدفك ستتأثر بتصورات الآخرين، وكلما زاد عدد المعجبين من حولك كلما بدوت أكثر جاذبية لهدفك. شكرا للمتابعة. إذا استمتعت بهذا المحتوى يرجى الإعجاب والاشتراك في قهوة وكتاب للمزيد من الفيديوهات المشابهة، ولا تنسى ترك تعليق وإخبارنا بما وجدته أكثر فائدة. حتى المرة القادمة، استمر في السعي نحو النجاح.